إذا قلنا بأن الخلية تتوفر في نهاية أو قبل الانقسام على كمية Q زائد Q. نريد أن نعرف كيف تقسم هذه الخلية هذه الكمية بين الخليتين البنتين. الخلية الأم قلنا بأنها ستعطي لكل خلية بنت كمية Q، ولكن كيف سيتم تقسيم هذه الكمية القديمة والكمية الجديدة؟ إذا هنا ستقوم الخلية بطريقة ذكية أو جد ذكية لتضمن خاصية مهمة جدا يتميز بها الانقسام الخلوي غير المباشر، وهي أنه انقسام محافظ. إذن هذه الطريقة تتمثل فيما يلي. إذا لاحظوا معي أنه الخلية الأم تتوفر على جزيئة ADN. سنعطي مثال جزء من ADN، A ترتبط مع T، و C ترتبط مع G، G ترتبط مع C، و T ترتبط مع A. إذا خلال المضاعفة ستعمل هذه الخلية على إنتاج نفس الكمية التي كانت موجودة. إذا كانت تحتوي هذه الخلية على سلسلتين، فسيتم إنتاج سلسلتين جديدتين، بحيث تفترق السلسلتين القديمتين، A تفترق عن T، C تفترق عن G، G تفترق عن C، و T تفترق عن A. فيتم بناء سلسلتين جديدتين بحيث ترتبط كل سلسلة جديدة بسلسلة قديمة A G C و A، A C G و T. إذن هنا تصبح لدينا 4 سلاسل من ADN فيهم جوج سلسلتين جديدتين منتجتين وسلسلتين قديمتين، فتتحول بذلك الكمية من Q إلى Q زائد Q، يعني 2 Q. إذا هنا لاحظوا معي بأن هنا كانت لدينا جزيئة واحدة من ADN. هنا أصبحت لدينا جزيئتين بنتين من ADN. هذه الملاحظة الأولى. الملاحظة الكيفية الثانية من حيث كيف لاحظوا بأن أصبحت لدي جزيئتين من ADN، جزيئة بنت تتكون سلسلتين، وجزيئة بنت من ADN. الملاحظ في هاتين الجزيئتين أن كل منهما تتوفر على سلسلة قديمة وسلسلة جديدة. سلسلة جديدة وسلسلة قديمة. فنقول أن كل جزيئة ADN بنت اكتسبت من الأم، من جزيئة ADN الأم، على سلسلة قديمة وسلسلة جديدة. يعني أخذت نصف ADN
قديم، سلسلة قديمة، وأخذت نصف ADN جديد. لذلك نقول أن هذه الطريقة فهي طريقة مضاعفة ADN بطريقة نصف محافظة. بهذه الطريقة ستضمن هذه الخلية الأم أن تكتسب كل خلية بنت جزيئات ADN بنت فيها سلسلة قديمة وسلسلة جديدة، سلسلة قديمة وسلسلة جديدة، وبالتالي سيكون هناك جزيء أو خليتين بنتين لهما نفس الخبر الوراثي. لاحظوا أن إذا قارنا بعد الانقسام خلية بنت لاحظوا أن الخلية البنت الأولى أخذت جزيئات ADN بنت الأولى فيها سلسلة قديمة وسلسلة جديدة. الخلية البنت الثانية أخذت سلسلة قديمة وسلسلة جديدة. دونك إذا قارنا هاتين الخليتين البنتين من حيث كمية ADN سنجد أن الكمية الأصلية اللي هي كانت Q بعد المضاعفة أصبحت 2Q، بعد الانقسام حصلت كل خلية بنت على كمية Q. إذا كمية عند الخليتين، كمية ADN عند الخليتين البنتين مساوية لكمية ADN عند الخلية الأم. هذا أولا، الملاحظة الأولى. ثانيا، الآن من حيث الكم، الآن من حيث تسلسل النكليوتيدات، هذه الطريقة النصف محافظة ضمنت لكل خلية بنت أن تحصل على نفس التسلسل الذي كان عند الخلية الأم. لاحظوا معي A مرتبطة مع T، C G T، T G C ثم A. لاحظوا هذا التسلسل هو نفسه تسلسل عند الخلية الأم. نفس الشيء عند الخلية البنت الثانية، T تقابلها A، G C و A، C G ثم T. لاحظوا هذا التسلسل هو نفس التسلسل. إذا تسلسل النيكليوتيدات عند الخلية الأم هو نفسه عند الخليتين البنتين. من حيث عدد الصبغيات، إذا رجعنا للانقسام الخلوي غير المباشر اللي شفنا من قبل، وجدنا عندنا الخلية الأم اللي كانت عندها 2N تساوي 4، وجدنا عند الخليتين البنتين نفس عدد الصبغيات. إذا عدد الصبغيات هو مساوي عند الخلية الأم يساوي نفس عدد صبغيات الخليتين البنتين. إذا حينما يتحقق الشرط الأول وكل هذا الشيء هذا بفضل طريقة مضاعفة، أولا مضاعفة، وثانيا الخاصية ديال المضاعفة هي نصف محافظة. بتوفر هاتين الخاصيتين لاحظوا أن الخليتين البنتين كل واحدة اكتسبت نفس الشيء اللي كان عند الخلية الأم من حيث الكمية، من حيث التسلسل، ومن حيث عدد الصبغيات. وبتوفر هذه الثلاث شروط نقول أن الخبر الوراثي للخلية الأم هو نفسه يساوي نفسه الخبر الوراثي للخليتين، الخلية البنت الأولى هو نفس الخبر الوراثي للخلية البنت الثانية. دونك في هذه الحالة، وهذا ما يجعلنا نقول أن الخبر أو أن الانقسام الخلوي غير المباشر هو انقسام محافظ. دونك حينما توفرت هذه الخاصيات وجدنا أن الخبر الوراثي للخلية الأم بحال ديال البنت بحال ديال البنت الأخرى، وبالتالي نقول أن الخبر أو الانقسام الخلوي غير مباشر هو انقسام محافظ. علاش؟ لأن كيحافظ لنا على نفس الخبر
الوراثي. وشكون اللي خلاه يحافظ على نفس الخبر الوراثي؟ هو هذه الطريقة ديال المضاعفة ثم الطريقة ديال الانقسام. إذا هذه هي الطريقة اللي كتعمل بها الخلية على أن تجعل لكل من الخليتين البنتين والخلية الأم نفس الخبر الوراثي. دونك الآن غندير واحد الخلاصة حصيلة لكل ما رأيناه. قلت غادي ندير واحد الخلاصة لما رأيناه. إذا سنأخذ خلية أم متكتبش ناخذ خلية أم قبل الانقسام. شنو المميزات ديال هاد الخلية هادي؟ دونك غادي نعتبروا أن عندها واحد السلسلتين من ADN A T C G. دونك غناخدو غير جوج ديال النيكليوتيدات باش ما نكتروش وناخدو. دونك من حيث الكم هاد الخلية إلا وزنا لا دي ان ديالها كنوجدو بأن كمية لا دي ان كتساوي كيو. إذا غادي نكتبو كمية A دي ان تساوي كيو. من حيث عدد الصبغيات دونك هنا غادي نعتبرو أن ناخدو غير صبغي واحد. إذا واحد صبغي دونك مغاديش ناخدو كتر. دونك أو إلا بغيتو نديرو مثلا نديرو جوج ديال الصبغيات. عدد الصبغيات واحد صبغي جوج غتجينا كثيرة شوية في الرسم. دونك من حيث تسلسل النيكليوتيدات عندنا هاد التسلسل A C تقابلها T G. دونك هاد الخلية قبل ما تقسم، قبل ما تفكر أنها تنقسم، شنو غادي دير؟ دونك أولا ستعمل على مضاعفة لا دي ان. دونك مضاعفة لا دي ان ماشي اللي فقط مضاعفة لا دي ان ولكن مضاعفته بطريقة نصف محافظة. وقلنا المضاعفة هي إذا بغينا نعرفوها هي إنتاج نفس الكمية. إذا شنو غدير هاد الخلية؟ ستفصل هاتين السلسلتين A C T G. دونك غتفرقهم باش تنتج لينا سلسلتين جديدتين. دونك هنا غتولي لنا تي جي ستنتج خلية سلسلتين جديدتين A C. دونك الآن أصبحنا في مرحلة من مراحل الخلية وبالضبط في نهاية الطور اللي كنسموه طور السكون. دونك سالات الخلية الانقسام ديالها. دونك غادي نرجعو للتسميات من بعد. دونك هنا شنو غادي يوقع؟ في المرحلة التمهيدية قلنا المرحلة التمهيدية أن هذه الخلية كتعمل على تجميع وتكثيف لا دي ان. دونك هذا غادي يتجمع، ستعمل على تكثيف خبييطات لا دي ان، فتتحول المادة الوراثية من خيوطات مرتخية إلى خيوطات متكاثفة. وهنا غتبان لنا كما قلنا ستظهر لنا بنية جديدة تسمى صبغيات. دونك هنا غيظهر عندنا واحد الصبغي في نهاية المرحلة التمهيدية. لاحظوا هذا الصبغي يتكون من صبيغي وصبيغي. لاحظوا في كل صبغي شنو كاين. دونك هذه الخلية هذه جزيئات لا دي ان تتكاثف وتشكل صبيغي، وجزيئات لا دي ان البنت الثانية تتكاثف لتشكل الصبيغي التالي، فيتكون لدينا بنية جديدة تسمى صبغي مضاعف. في المرحلة الموالية اللي هي المرحلة الانفصالية
ننقزوا المرحلة الاستوائية وندوزوا المرحلة الانفصالية. قلنا في المرحلة الانفصالية هذا ما يسمى بالجزيء المركزي غينشطر، فغادي يعطينا جوج ديال الصبغيات أبناء، الصبغي الأول الصبغي الثاني. لاحظوا إلا تبعنا الصبغي الأول يحتوي على سلسلة قديمة وسلسلة جديدة، سلسلة قديمة وسلسلة جديدة. إذا هذه المرحلة الانفصالية. في المرحلة النهائية كل خلية بنت ستحصل على، بعد هجرة كل صبغي نحو أحد قطبي الخلية، غادي نحصلوا على جوج ديال الخلايا. دونك هذا غادي يهاجر لهذا القطب وهذا غادي يهاجر لهذا القطب هذا. دونك هنا غادي نحصلوا على جوج ديال الخليتين. دونك الخلية الأولى غنلقاو فيها هذا الصبغي الابن، الخلية الثانية غنلقاو فيها نفس الصبغي الابن. فيه سلسلة قديمة، غادي نكبروا شوية هنا نفرقوا نبينوا السلسلة القديمة، وهنا عندنا كذلك السلسلة القديمة في هذا الصبغي هذا مع السلسلة الجديدة. دونك عندنا هنا تي جي، وهنا عندنا أ و سي. هنا كانت عندنا تي جي والسلسلة الجديدة اللي هي أ سي. دونك شنو كنلاحظوا الآن؟ إلا قارنا الخبر الوراثي ديال هذه الخلية مع الخبر الوراثي ديال هذه الخلية، كنلاحظوا بأن بهذه الطريقة هذه لقينا بأن، لاحظوا هنا إلا وزنا هاد الجوج هو نفس الوزن، هاد الوزن اللي هنا هو اللي هنا، دونك حققنا تساوي الكمية. من حيث العدد إلا حسبنا هذا واحد هذا واحد هذا واحد، دونك حققنا تساوي العدد بين الخلايا الثلاث. ثم إلا شفنا تسلسل النيكليوتيدات أ تي سي جي أ تي سي جي أ تي سي جي، وبالتالي كنحققوا الخاصية الثالثة. دونك هذه الخلية الأم، خليتين البنتين لهما نفس الخبر الوراثي، وهو ما يجعل كما قلنا الخبر الوراثي فهو